بسم الله الرحمن الرحيم. يا اخوان، بالنسبة لموضوع التسميد للشجر، انا طريقتي اللي تشب بالصيف اسمدها بالصيف، واللي تشب بشتاء اسمدها بشتاء، واغلبا بالربيع يزينن، فالربيع هذا دايم. لكن الفكرة اللي بالصيف يقول لحد يسمد يحرق الشجرة، انا لا، عندي بالنسبة لي اللي تشب بالصيف اعطيها بالصيف، عقليا وجربتها ونجحت معي. عندكم يتشب عندي بالصيف اللوز الهندي، هذا اللبخ ما شو اسمه الخبيز الساحلي، اتركها بالصيف، هي برشانة بحالها تعبانة هذا ممكن بشتاء بالربيع تسمدها، الطالح ماشي امورها. اللي عندي اقول لكم اياها اللي اسمدها بالصيف ونجحت معي، اللي هي السدر يحب الحرارة، لكن يا اخوان في ملاحظة مهمة، السقي يومي. انا كلامي هذا اللي راح اقول الان على السقي يومي، ما حد يسقي لك 3 ايام مرة، لا، السقي يومي بالصيف عشان تشوف النمو سريع. طيب عندكم السدر، هذه سدرة والله كانت، السدر يحب الحرارة، يعني تدرون بالصيف هذا كانت هالطول تقريبا، الحين شوفوا تعدت اللبخ. تقول ليش حاطة اثنينتن؟ هي السدر اصلا ماتت من قلة السقي، حطيت باللبخ وطلعت السدس وبقيتها. سبحان الله، السدر هذا سريع مرة، السدر البلدي مو البري بالطبع. طيب التسميد بالنسبة للأشجار اللي تحب الحرارة تحب الصيف، عندكم اللبخ. شوفوا اللبخ، شوفوا اللبخ، شوفوا النموات الجديدة. احنا بالصيف الحين بالعكس بدأت تقل، لأن دخل علينا شوية برد الجو شوي فبدأت تقل، لكن شوفوا النموات. هذه اللبخ صيفية بامتياز، لكن السقي يومي، إذا ما سقيت يومي ما راح تشوف نتيجة. هذه اللبخ صيفية بامتياز، تحب الحرارة وتنتج بالحرارة وتزهر بالحرارة. شوف أوريكم، شوف زهورة كلها قاعد تطير الحين. شوف طبعا الحين قاعد تقطع زهورة يا اخوان. انا زهور اللبخ يا اخوان من افضل الروائح اللي شميتها، لكن ترى ما تطلع ريحة الا الصباح. شوفوا قاعد تطلع زهور، شوف الازهار للحين ماشي، مع انها لها يمكن شهر وهي تزهر. شوفون هذه. طيب اللبخ الزهر حقتها عطرها عطر مو ريحة عطر، لكن تعالها الصباح بس، غير الصباح ما تطلع ريحة. انا بالنسبة اللي شفتها عندي اماكن مكشوفة، ممكن تكون تحت جدار مظلل شوي تعطيك، لكن اللي شفته زهرتها ريحتها ممتازة، احسن من الطلح واحسن من اي عطر، احسن من حتى المورينجا لها ريحة بس خفيفة حلوة، لكن اللبخ زهرة اللبخ تعال الصباح وشمها. وعندكم السدر يحب الحرارة، شوفوا ايش طولها الان، والله الشتوية اللي طافت كانت طولي، الحين طولي وثلاث ارباع بعد. الحين طبعا هي تقول الحين قاعد تقط ورقها، ليش؟ لان الحين موسم الازهار. اوريكم الان قاعد تعقد الزهور، تشوفونه ولا؟ هذه تشوفونه قاعد تعقد الزهور، الحين وقت الازهار عنده فصوفرت الاوراق قاعد تقطع. يعني الحين وقف عنها، لا توقف، حط المي بنسبة بسيطة، لكن انا ما يهمني الازهار، انا بالنسبة لي اهم شيء عندي الحين النمو، ماني موقف عنها السقي، لا ما يهمني الازهار صراحة، انا يهمني النمو. طيب السدر يا اخوان يحب الحرارة، منتج وسريع ويشب بسرعة بالحرارة. بالصيف لا، يكمش، لأن قبل الصيف يكون أول حين يزهر، الحين شهر 9 نهاية 19 يزهر البلدي، أنا أتكلم عن البلدي. 10 يزهر تقريبا، نص 11 يعطي شو اسمه
ثمار اللي هو النبق، وبعدها يصير سبات للصيف الجاي. هذا نظام السدر البلدي. وهذه اللبخ كذلك ما موقف عنها، السماد تسميد، والسدر ما وقف تسميد. الحين بوقف لأنها بدت الحين تزهر. يعني يا اخوان نطلع من الفائدة، اللي يشب بالصيف عطه سمد بالصيف، لأن الحين وقت إنتاجها. كيف تعطيها بشتة هي سبات، الحين هي سباتها بشتة، فليش تعطيها سماد وهي نايمة ما تبي منك شيء. هي تشب بالصيف عطه بالصيف، طبعا بكميات معقولة، والسقي يومي، السقي يومي يا اخوان. واللي سباتها بالصيف لا تعطيها شيء، سقها بس تعدى الصيف بس. يعطيكم العافية. يعني عندنا الحين نهاية بالنسبة للشجر اللي عندي السدر واللبخ، سقي وتسميد بالصيف.